السلام عليكم في هذه الطريقة سأشرح إضافة سماء طبعاً هذه الطريقة تختلف عن إضافة مشهد الـ HDR لأنها تضيف مشهد كامل تمام؟ دعني أجي أشوفك تروح إلى Edit ثم بعدها Preference الإضافة هي أساسية موجودة ببرنامج Blender على خانة الإضافات تجي هنا تكتب Sky تفعل خيار Dynamic Sky تروح هنا تضغط Save Preference ثم بعدها تضغط على End ستطلع عندك هنا قبل أن تنطي إنشاء تروح على عرض المواد اللي هو عرض الـ Render الأخير طبعاً نحن محرك EV حالياً تطيها Create إنشاء إذا تلاحظ هنا يقلك لازم تحدد العالمي تروح على هذه الخانة وهذا الاختيار ومن هذا السهم تحول على إنشاء السماء تنتظر شوية إذا تلاحظ دعني أكبرها إليك طبعاً منها تقدر تغير لون السماء الألوان تخليها أزرق مثلاً تجي تخفيها منه خلينا نرجع على محرك EV أسرع تمام مثل ما نشوف تجي أمسح هذا أو خليه مكعب أنا مود نعرف طبعاً منها تقدر تتغير لون الغيوم خليه مثلاً أخضر أو أحمر أو أيضاً تقدر منها تغير مكان الشمس ترجمة نانسي قنقر ترجمة نانسي قنقر ترجمة نانسي قنقر ترجمة نانسي قنقر